اريد اطلب طلب، وهذا الطلب يكون يوصل بمشاركتكم. ما اريدكم يعني يكون توصلوني، مو حكي. شاركوا وصلوه، ما تشاركون عندكم علاقات على الجروبات دزوا لي المن للشاعر. وانت والله عداي، شيخ عداي هو؟ شيخ عداي الغريري. الشيخ عداي الغريري، وانت ذاك الزلمة المعقل بالعشاير وبالحموله ومعروف لك دخلك، سويت لنا فتق على التواصل الاجتماعي وهيشت الشارع علي من بالله. شو راح تحطون بجيوبتكم؟ حلو، ها حلو. هسه من قالوا لكم انتم محتوى هابط، حلو يعني؟ حلوة من نزلت بيكم يعني شعارات وكتب ومقاطع فيديو بانه انتم القاء القبض عليكم، حلوة؟ والله مو حلوة. انت تروح وترجع عراقي من بلدي، قلبي يحترق عليك اذا صار بك شيء. تريدونه شنو؟ زين انت شيخ عداي رجال، انت جد وعندك 4 عوائل بس تابعين الك. زين ما حسبت حساب بانه انت من تطش كليت وتبث المقطع اكبر فاول هذا بمحرم. زين هاي الطائفة الشيعية مو جت فترة انت مشيت وياهم، مو احتضنوك، مو شارك بالصلوات. لو انا غلطان من اللي بيهم قصر وياه؟ انا هسه عمامك كلها الغربية وياي، او انا وياهم. هسه لو تتثالث علي تتكالب علي امه التقنية ما اشرحكم بقيت شعراي. ليش؟ انا اكون صريح، مو يوميا انا اسوي لي فراره ويوميا اطق لي طقه. انا مال كل ما يجي محرم، قبل محرم لو اول يوم لو ثاني يوم اسوي لي فعالية. منو ما يعرفكم؟ انت ذاك المعقل شو من السوالف، سوالفك حلوة ومرتبة. اعبر هاي المرحلة اصير اني احسن من وادم، والله العين العظيم. لان انت ابن شيوخ، انت يعني هندامك، ترتيبك، ديكورك، كلامك من السوالف معدل، انت حقك من السوالف كاريزما منتخب عالمي. لو انا غلطان ابن الناصريه، ابن الناصريه والله روح ابوي وولد مرتب، وانتم وين الحكي؟ هو من الناصريه؟ من ها ابن الناصريه. انت التفلت البريطاني، اخاف العالم يقول ابن الناصريه شجرة خبيثة، حط نعال بحلقة عشان ما اقول وجوهكم، عشان ما اقول وجوه السامعين. ليش؟ لان مو شجرة خبيثة، واحد من الناصريه صعدنا على شجرة وطاح لك اياهم قناص، او بلش لك بمن؟ بالبريطاني، قطع عليهم المي الكهرباء، تنفلهم مر، جطلهم الجطي. زلمة هذا باشط، الناصريه الحكي زلم باشطه. هسه انا ما عندي شيء وياهم، بس اخوتي هم يحترق قلبي، يعني طلع زلمة من الناصريه. الف تحية لاهل الناصريه.